غير يا سيدي، هاي راني معاك داوي، والو باس. والو باس لالا، والو باس. مالك هاك ما تغالطك مع شي كليب عزيز عليك. وإلا كنت بالله ولا قلية غادي نشري من عندك. سير اسيدي الله يهديك، سير بغيتي تمازح سير تمازح مع قرانك. انا راه ما عنديش وقت للمزاح وخاطياني الملاغه. اليوم اللي ما عندك اسيدي سوق المزاح وخاطيك الملاغه، كون بقيتي في دواركم هاو سرحتي في الخلا غيبانوا لك شلاق وامع بلا مالك، الحلي معاك كتب الله غيتبعوك بالعشرين، حضيك وحده وفاصيلتك وفاميلتك والدوار كله. انا لالا بغيت هذا هذا رجلي العبار هو هذاك نيشان، غير هو ما وافيش شي شوية. عبر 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 بغيت تشري ليه كسوه ولا معالق؟ شوف شوف عبر ليه الراس، شوف دير لي شي رزاق. هاد السوق العيالات شحال فيه ديال الهضور، دابا كون بعتو شريت مع شي راجل كون راه فديت معاه من بكري وبلا كلام. يا كافي دابا سوق العيالات فيه دور، اسمعوا العيالات اسمعوا، قال لك سوق العيالات فيه غير الهضرة، اسير يا سيدي عند سوق الرجالة وبعشرين مع ابوهم من هنا تقلع. دابا انا من قبيلة وانا شادك الخاطر، كنجيك من هنا تجيني من هنا، نجيك من هنا تجيني، اش بغيت تكون انت في ملك الله؟ اش بغيتي تكون انت دابا اللي وليتي شاد لي الخاطر؟ اش بغيت تكون انت في ملك الله؟ اش بغيتي تكون انت في ملك الله؟ هذا انا قلتي راجل هزها، واخا كنت هو سمسم والقلقم. يلا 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 الله يهديك الله يهديك، انا على الشيطان الله يهديك، اش من الشيطان؟ على الشيطان هذا الله انا هي انت. اش بغيت تكون انت في ملك الله كاع؟ اشريف اشريف الله يهديك، على الشيطان على الشيطان حديدان، وتجي تشرب شي كاس هاي. اش داك تبيع وتشري مع العيالات؟ الا باغي البيض ها هو، شحال من واحد هنا في السوق. انا راه ما باغيش نشري من عندها البيض. انا هي اش كتبيع من غيره؟ راه الكلب اللي عندي به الغرض. واخيلا انا كتماشي معايا السي حديدان. انا فين عمري تمازحت معاك؟ لا لا السي اسحاق لا، العبار اللي وصاوني عليه جدودي ونعتولو صافي باش نبدا في تجارتي خرج ليا في هذا الكلب هذا. وهادي ما عمري سمعتها، البيع والشرا في الكلاب وماشي اي كلب يوفي بالغرض. اش من غرض حديدان؟ هو لا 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 لا.